فلسطين في القلب ومش هيقدر عليها اي كلب، اذا كان صهيوني او محتل. عايشين على قش ويقول لك تل، الغدر فيهم عشان كده تزلوا، لولا امريكا كان زمانهم جلوا، وبكره ارض فلسطين تنضف من كل كلب، وهتفضل فلسطين دايما دايما في القلب. شفنا شعب بيتبات مباشر ولايف، انت عايش في امان وهو ميت خايف، والعدو شايفه حيوان بشري انت مدرك وشايف، وكل ده على مرأى ومسمع الكل. كل اللي بيحصل في غزة ده ظلم، ولا نفعت حقوق إنسان، والأمم المتحدة طلعت أي كلام، بكرة الكل هيدوق من الظلام عشان اللي بيحصل في غزة ده حرام. شعب من 75 سنة متاخد أرضه، والفصائل كل واحد فيهم بيدافع عن عرضه، فمحدش عليهم يزايد ويقول عليهم غلط، عشان كل اللي وقف مع الكيان بكرة هيشيل زلط. حط نفسك مكان أم تعبانة، حط نفسك مكان أم تعبانة ومنتهى مرعوبة وجعانة، الحياة بتنتهي وقدام عينها وهي قليلة الحيلة ومن الأمان عدمانة، بس مش ضعيفة لأ قوية، ناس بتقاوم الموت عشان الهوية، محدش حاسس بالوجع غيرهم، والغرب باعوا الأخلاق وباعوا ضميرهم، وحقوق الإنسان مش قادرة تحذرهم، وكده كده الأمم المتحدة في إيدهم، هستخدم حق الفيتو، الشعب ده قرار تهينه، بس أهلنا في فلسطين ما بيتهنوش، وعن أرضهم ما بيستغنوش، ولما يجيلهم فرصة للانتقام ايدهم هتلوش، كل واحد فيكم لحد ما كيانكم الهايش يبوش، وهتفضل فلسطين في القلب، ومش هيقدر عليها اي كلب اذا كان صهيوني او محتل.